واختي واختي جي كملي معايا هاد la vidéo تاع الاخرى، قولي لي كي جاك. ن partage معكم اليوم mini vlog ديالي. قولوا لي البنات كيف جاكم، نتمنى يعجبكم، ينال اختي الاعجاب ديالكم، ماشي يعجبكم، ينال الاعجاب ديالكم. المهم هنايا كانت عندي واحد العروسة، عندي من هاد الناس مشيت نخدم لهم، والله ما ندمت، من اطيب خلق الله والناس كرماء والدار الكبيره. حسيت براسي راه خدامه في عرس اختي، خدامه في دارنا. بسم الله ما شاء الله. يا ريت كاع الناس اللي كتلاقى بهم يكونوا بحال هكا. والله القسم الحمد لله من الحمد والشاكرين، 99% تيكونوا الناس غزال اللي كتلاقى معاهم، 1% اللي تتكون ماشي تلهي، ولكن كندير هكا صافي ما تنكملش مع الخدمة ولا ما نخدمش ليها ولا نصدرها باش ما نخدمش ليها. والحمد لله اغلبية الناس تيكونوا ناس زوينين، كلهم تقريبا تيكونوا ناس زوينين، ناس ظريفين، ناس الدار الكبيرة ما شاء الله. هنا داز النهار صراحة الله زوين، واحد النهار غزال تبارك الرحمن. هنا جلسه ماشي ديالي، ديال صاحبتي، خدت من عندها السيدة وصلت وقدت سميتو، قديت الطبيله، قديت لها جليسه، قديت كلشي. وصلت بعدا هنا لقيتها مصوبه الطبيله تبارك الله ما شاء الله، وطبيله غزاله متيوله صايبتها وسيده متوله تبارك الرحمن. تحية الشماليات فين ما كانوا، والله العظيم ناس كرماء. اخباركم البنات، اي دار غندخل ليها كانت ديال الشماليات تيكبروا والله القسم ما عمري مشيت للشمال، ولكن دخلت لديورهم هنايا في سلا والرباط، من اطيب خلق الله، ناس كرماء، والله القسم الا ناس كرماء، تيكبروا بيك، تيعطيوك قيمه، تيحسسوك بانك وحده منهم ماشي وحده برانيه، عكس شي وحدينات جيعانات كتدخلي تخدمي ليهم بقاو يدفعوا عليك كبير. ولكن شوفوا انا ال domaine ديالي تنعزو، حنتي تنعزها، اللي عزني راه غنعزو نحطو فوق راسي، اللي دلني راه والله ما نكملها الخدمه، باش نكون معكم صريحه والله، لان هذيك واحد ال domaine زوين، واحد الخدمة زوينه، كتمشي حتى انت تشاركي بواحد اللمسة زوينة ربي عطا في يديك، الحمد لله. المهم قولوا لي الجليسه كي جاتكم البنات. انا عاد قديتها هنا، هذوك راه ماشي طبيلات، راه طبيله وحده، خديت طبيله وحده كبيرة وهذوك اللي في الجناب غير cendrier. خديت دوك les زور غطيتهم صافي. هنا وجدت الصينية ديال الحنه، قديت كلشي، حيت زلت حنت العروسة وحنت البنات. قولوا لي كيف جاتكم الصينية، ولا لا لطيفة الغزالة ولا تبارك الرحمن تبارك الله ما شاء الله عليها. قلت لها عطيني شي صينية، قالت لي شوفي غنجبد لك صينية تكون متوله على حقها وطريقها. والله العظيم كتمشي شي وحده بعض المرات تقول لي اختي جبدي شي صينية باش ندير فيها، كنعطيك شي بلاطو د الميكا. واش اختي عروسه هذيك وعطيها بلاطو د الميكا راه حشومه، ما عندكش تسلفي من عند الجيران ما يردوش لك في وجهك، فهمتي؟ اي والله يسهل عليها ويكمل ليها بالف خير يا ربي. البنات وشوفوا قولي لي الراي ديالكم كيف جاتكم الجليسه هذه، راه ديال صاحبتي اللي بغاتها. مرحبا عندي جليسات. شوفوا هاد لي اختي تحيد لك الدل مدلول، تحيدو عليك اختي، هذا تخليك ديما معززه مكرمه. شوفوا شحال فيها من سنتيم، ولكن تبارك الله ما شاء الله مفعولها كبير وكثير وقوي. اختي تقاع دائما تكونيش من المعكازات، حيدي عليك العجز، حيدي العجز باش تكوني لاله ومولاتي. بحد جالسة في الركنه وفيك العجز، تقولي اليوم غدا اليوم غدا اليوم غدا، اما عمرك ديري شي حاجه، والله القسم عمرك ديري شي حاجه، عمرك تفري. يعني تقعدي تعلمي لك حرفه، تعلمي لك باش تخدمي، عطا الله ما يدار، ما عرفتش كاع ما عندك حتى شي حاجة دخلي اليوتيوب تعلمي، عطا الله ما يدار. الله يسهل لكم ويسهل للجميع. المهم ما علينا. شوف واخا تشوفوني كنهضر بحال هكا، والله اختي لا انسانه طيبه. اللي سمعتني كنهضر بحال هكا تقول لي قاصحه، والله اختي ما قاصحة مع القاصحين وطيبة مع الطيبين وخاسره مع الخاسرين وزوينه مع الزوينين وظريفه مع الظريفين، والقبيله تسير. صافي هني زوقت البيوضات ديالي، درت فيهم الحرف ديال العروسة والحرف ديال العريس، وقادينا هنايا وصيبناه. يعني كنصور كن vloguer لكم البنات، ما تنساوش تقولوا لي هادشي كيفاش جاكم. صافي وصراحة فرحت والله القسم، كبروا بيا الناس بزاف لواحد الدرجة راه ما يمكنش تصور. راه التليفون ما طليتش على الساعه، مشيت من 3 د النهار ياك، وما جيت من عندهم واقيلا يمكن حتى 9 د الليل، بقيت ما جلست ورسيت راسي وعجبني الحال، طبلنا غنينا نقشنا ضحكنا. السيدة مسكينه تبارك الله ما شاء الله، هي الدار الكبيرة، هاد الناس راه تبارك الله ما شاء الله، الله يجعل ربي يسهل عليها ويسر ليها ويكمل عليها بالف خير يا سيدي ربي. كما قلت لكم ناس الدار الكبيرة والله كتوحل بعض المرات غير مع شي وحدين جيعانات وحق الله. انا عطوني في الاول بعدا عطوني واحد الطريجه صغيرة بقينا تنضحكوا بها، انني نسيت ما صورت لكم ديك اللقطة ديال الطريجه. هنا عطاتني الثاني مولات الدار مسكينه البندير، قالت لي خدجاك اختي، قالت لي طبلي معانا. والمشكلة هو انني انا بيني وبين الطبال غير الخير والاحسان، بيني وبين الغنى غير الخير. الاحسان. ولكن اختي ضروري مهم المشاركه، والله ما نرجع في وجههم، نضحك معاهم ونشط معاهم وندير اللمسة ديالي معاهم. وسخيش صراحة فيهم والله، دازت عشية غزال ما شاء الله تبارك الرحمن. هنا تنقولوا شنو زعما الاغاني، وانا ما طاحت في بالي حتى شي اغنيه. صور نهار تبغي تزاد عندي شي وليد كيكون قبل طايحين لي اسماء بزاف في راسي، نهار كيتزاد صدر ربي كيخوي ليا دماغي وتيحط فيه الغيس. ايوا داكشي اللي وقع لي هنايا، راه déjà كنت حافظه شي اغاني، المهم شي حاجة قليله، وهنايا تهزو من دماغي عاوتاني، تنونخت وتكلخت. ما علينا، هذيك وهذيك هذيك هذيك خديجة هذيك، الله يستر. المهم ما علينا البنات، قولوا لي كي جاكم mini vlog، خليو شي تعليق بحال جاكم وشي j'aime و like la vidéo. نتمنى الاعجاب ديالكم البنات، وما تبخلوش عليا بال partage. صافي الغزالات ديالي، ايه والله يسهل عليكم، يكمل عليكم بالخير يا ربي، ويكمل عليا بالخير يا ربي. وهاد الناس ظريفين بزاف، عكس غنخليوها. كاين بعض الناس هادو راه كنقول لكم هادو اللي كابرين في الجوع ودار الجوع وما شبعينش حتى في كروشهم، شنو تيديروا؟ كيجيبوا النقاشه تبغي دوز غير اتاي حلو. انا راجلي خدام في الخباز، راه الحمد لله شابعه حلاوي. راه انا كنشوف الحلوة كنبغي نرد، حاشاكم. عنديش انا مع الحلاوي وداك التخربيق، طالع عليا في مخي، طالع عليا في صحتي انايا داكشي. نتوما مولات وانتوما مالين الخير، فهمتوا؟ كنكون شي وحده كدوز اتاي والحلوه مع شي على الناس كاملين، وكتنقز النقاشه بوحدها، كتخليها وتنقزها، ما تعطيها اتاي ما تعرضها حلوه. تنقول في خاطري شنو الزبله الجيعانه هذوك، كتشوف الحلاوي اللي كيدوروا. انا في داري راه تحشم دوزك بلاطو من حدايا من باب الاداب، ولكن الانسان اللي كندار الخير اقسم بالله عطاك غير كاس الماء راه تتفرحي به، تتحسي بان كبر بيك، فهمتوا؟ غير باش نوضح لكم واحد النقطة وصافي. الناس ديال دار الكراماء، ناس الخير، كاملين في الخير، والدينهم ناس الخير وموجود الخير في دارهم، هادو تيكبروا بالنقاشه ويعطيوها قيمة ويحسبوها وحده منهم. لان une fois انسان كيدخل دارك راه صافي، راه خصك تكبر به باش ما قديتي. سواء شوف ماشي زعما نقول لكم على الماكلة ولا فلوس ولا لا، غير كلمة زوينه، غير ضحيكه في وجه داك الانسان، فهمتوا؟ ايوا هذا ما كان، راه كله خير في دار، ولكن ما كنعممش على كل شيء. والله هاد الناس صراحة الله من اطيب خلق الله اللي خدمت ليهم وما ندمتش، كبروا بيا. هي صينيتي، حطوا لي البياض الله يكبر بيهم. سالينا قالت لها كي بياضك و سميتو، عطاتني توزيعات حتى انا اللي وزعت على الناس كاملين. هادشي اللي عطات الناس عطاتو ليا حتى انا، الله يكبر بها والله يفرحها والله يبعد عليها ولاد الحرام ويسهل عليها ويسهل على الجميع وكاع الناس اللي مزيانين، الله يجعل ربي يسهل عليهم والله يبعد عليهم وعلينا ولاد الحرام وكحل الراس. هذا ما كان البنات، ولي الشرف انني نخدم الناس الزوينين، تكبر بيهم تيكبروا بيا، راه هذاك هو الرباح وراس المال والفضل الحمد لله.